تشكر جوان فقاد مقبول ترين مدر كل مشترك في تشكر جوان هنا وقت الكلام زينا يعطوني شوية ان شاء الله انقلاب ايضا تكون ان شاء الله هذا كله تدري شكرا النتيجة هي صدق طبعا يتنسى وشنا كلمة أسمع شنو ميدان شايس ميدان كيسي كده ديارة جدستر نسامو سبتنا دورون نشي ديارة جدستر ديارة سبتنا اتناج نشي ميدانو مقاري جواباش شوي اما هنا نائما پنجه 54,000 وطن جو